السلام عليكم يا شيخنا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بدي أطرح سؤال بس بدي منك صبر جميل لأنه شوي محرج يعني. تفضلي أختي حنان، أنت طبعا على الهواء، تفضلي. ماشي. هو أنا يعني قبل كده والظروف تربية يعني ودراسة في مدارس أجنبية وتربية في أنا من أصل مسلم يعني، بس يعني ما كانش الدين حاضر عنا في البيت كتير. نعم. يعني البيت ما كانش بيت إسلامي. نعم. بعدين أنا طلعت للدراسة في فرنسا وتعرفت على واحد فرنسي. نعم. وفي هذيك الوقت تزوجت بيه زواج مدني في فرنسا. بدون أهلك ما يعرفوا؟ لا، هم أهلي عارفين وموافقين على كل شيء. المشكلة إنه إحنا ما عملناش عقد زواج شرعي، يعني تزوجنا في المحكمة في فرنسا. السؤال حنان، أنت أهلك ليسوا في فرنسا، في بلد آخر صح؟ هم في بلد آخر. طيب هل أنت قبل لا يتزوجك اتصلت بأبيك وأخبرتيه؟ لا، أنا ما عنديش أب، أنا بس كنت عايشة مع أمي وهي كانت موافقة، وزوجي كان معايا في البلد الأصلي يعني مرات عديدة. طيب من عند يا حنان أختي بنتي من عندك غير أمك؟ عندك إخوان أو جد؟ لا ما عندي حد. ما في إلا أمك فقط؟ أمي وأخوالي يعني. أخوالك؟ إخوان أمك؟ طب المشكلة إنه لما تزوجت هذا الشخص يعني كنت شوي عافية يعني وما عرفش كتير في الدين. بعدين تعرفت على ناس وشيوخ وهيك وعرفوني الدين يعني، وتبت إلى الله وبصلي وبصوم وكل شيء يعني هالحين الحمد لله. المشكلة إنه أنا بسأل إذا كان هذا الزواج باطل مع العلم إن زوجي كافر ويشهر كفره. زوجك غير مسلم؟ لا. نصراني؟ لا، ونصراني ولا شيء، يعني هو كافر يعني لا يعتقد في وجود الله. ملحد يعني يقول ما في إله أصلا كذا أنا عايش. هو يقول إنه ما محتاج للدين، لأنه بعدين يعني أنا لما فهمت وأشياء كثيرة حاولت أفهمه يعني وأشرح له، ويقول أنا ما في حاجة للدين وما في حاجة لله وما في حاجة لحد يعني. أعوذ بالله. أعوذ بالله. كم حنان بنتي كم صار لك متزوجة هذا الرجل؟ هاي 7 سنة. عندكم أولاد؟ لا الحمد لله. والله حنان بنتي لا يجوز أن تبقي معه. الله سبحانه وتعالى يقول ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن يعني خير من المشرك. لك أنا لما تزوجت يعني كان في وقت كنت في جهالة من بعض الأشياء يعني. جميل. يعني أنت الآن ولله الحمد وفقك الله تعالى للخير والصلاة والصوم والدين ولا لا؟ الحمد لله. طيب إذا ما يجوز تبقي معه. يعني أنا سؤالي إذا كنا إحنا متزوجين ولا لا، يعني هل هذا الزواج هذا باطل ولا لا؟ عموما أختي حنان، مسألة زواجكم باطل أم غير باطل هو أصلا باطل لأن الرجل غير مسلم. لا يجوز زواج المسلمة من الكافر، باطل حتى لو جاء أبوها أو أخوها أو وليها وصار في شهود والزواج عقدوا عليها في مسجد، باطل. ما دام أنك كافر باطل. لا يجوز زواج مسلمة من الكافر أبدا. يعني ما فيش طلاق؟ يعني لو أنا ما يحتاج يطلقك، يعني قولي له مع السلامة واذهبي. بنتي حنان الزواج في أصله باطل، ما في عقد بينكم، ما في عقد أساسا شرعي، لا شرعي ولا غير شرعي. قرابي وخرجت من البيت ما عليك شيء. لا قولي له في أمان الله نشوفك على خير وامشي. طيب زواجكم باطل. أوكي، هل يجب العدة مع هذا الزواج؟ عدة حيضة واحدة بس. مع العلم اني عارفة انه ماني حامل ولا شيء. لا يجب عليك العدة، يجب العدة حيضة واحدة لبراءة الرحم. اوكي يعني لكن بنتي شهر بعد اخر علاقة زوجية. نعم بنتي لا، منذ ان تفارقيه الان لما تفارقيه وتتركيه تحيضي حيضة واحدة ثم بعد ذلك تحلين للأزواج. لكن يا بنتي يعني ابحثي عن زوج مسلم خير، واحرصي على أن يعقد لك. إذا كان عندك إخوان أو أعمام فالأولى أن يعقدوا لك. إذا كان ما في إخوان وأعمام أبدا ولا جدك لأبيك يعني، وكلي أحد يعقد لك، إما خالك قل أنا وكلتك تعقد لي، إما إمام المسجد أو نحو ذلك يعقد لك. أوكي، بس كنت عاوزة أسأل سؤال ثاني من فضلك يعني. تفضل يا حنان. هو طول المدة يعني اللي سبقت يعني زي ما شرحت لك كان ما كنتش أصلي وصومي كان كده وكده يعني بس على عيون الناس. نعم.
يعني اسال انه هاي الصوم انا الان سني 26 سنه، يعني من يوم ما بلغت لحد الان هل يجب علي قضاء كل هالايام، يعني كل هالشهور رمضان وقضاء الصلاه ولا لا؟ انت ما كنت تصلين ابدا؟ لا ما كنت اصلي ابدا. لا يعني صلاه ولا صوم؟ لا الصوم يعني مش بنية. على العموم يعني على العموم من تاب الله تعالى عليه. من الان التزمي بالصلاه والصوم، وعسى الله تعالى يتجاوز عنا وعنك. يا رب.